روحوا اعترفوا فيه، سامحوا، سمحوا لي على هذا اللايف الغريب واللي ما اعتقد ولا واحد فيكم فهمه. انا جاي غير اقول لكم ان الانسان لازم يبدا وما يوقف ويكمل ولا يرمي اغلاطه على غيره، لان كلنا غلطين بالنهايه. كل واحد غلط، اذا ما كانش غلط بحق شي حد يكون غلط بحق نفسه. ليله سعيده، والمسامح كريم. تخلي لحظاتك ترجع لها الغبار وتعبيها وتنمحي وتصير جزء من ماضيك. حاول انك دائما تحافظ عليها وتخليها تستمر. اجلس مع نفسك وصارح نفسك، جلسي مع نفسك وصارحي نفسك، قولي، تكلمي مع نفسك وقولي، تكلم مع نفسك وقول أنا كنت غلطان، اعترف إنك غلط، ما تكبرش على الغلط، إحنا في النهاية كلنا بشر، كلنا كان خطأ، كلنا كان غلطة. لا تقدر تسامح نفسك، اعترف بغلطك.